الحمد لله على سلامتك عمي. الحمد لله على سلامتك يا عمي خطيب، الحمد لله على سلامتك. تعال سلم على عمك ابو خطيب. الحمد لله على السلامة يا عمي، الحمد لله على سلامتك. الحمد لله على السلامة يا عمي. يهنيكم السلامة، يهنيكم السلامة، شرفوا شرفوا. على السلامة يا عمي. على سلامتك. حاتم عاوزك بشغله. مو رخي يا ابو ظافر. شوف ابو حاتم، انا ولدت بهالحاره وربيت بهالحاره، وانت بعينك شايف شو عم بعمل للحاره واهلها. بقى انا عتبان عليك شوي من طراطيش الكلام اللي عم يوصلني. انا ما بقصد حدا يا ابو ظافر، وانت بتعرف انه انا ابن الحارة وبعرفها بيت بيت ودخله دخله وزاروبه زاروبه، وبعرف مين هو اللي خرج يكون الزعيم اللي ممكن نرتاح معه كلياتنا. مقبولة منك على كل حال، والعتب على قد المحبة. ايه شو عليه؟ رح اعتبر كلامك طابو، ومثل ما تفضلت العتب على قد المحبة. ومرة ثانية الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله.